بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أروى لما سلسلة كان واي توحيدا على ضوء الكتاب والسنة أكا قرآن فديسا كيست دبة ميرة. أروى لما قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ربين كأننا كجل وما خلقت الجن جنيهن أمني والإنس إنسي اللي إلا ليعبدون أكنجل. والحكمة من خلق الإنس والجن هي عبادة الله. وانت ربين إنسي في جني وميف حكمان عبادة ربي تيف أكيس جبرنيف. والعبادة مبنية على التوحيد، عبادان توحيد الرتي جارمتي. فكل عبادة ليس فيها توحيد فليست بعبادة. كل عبادة توحيد نسيك سنجر عبادة جرمت، عبادة شركين اتمكمت، تتوحيدا كمن عبادة جرمت. أجر ربنا نمونا مرة هنكيبلو صاحب إسات الرت مردودا دي فهمتو دا إن قبلمتو جتا. لا سيما بعض السلف فسر قوله تعالى إلا ليعبدون أي إلا ليوحدون جئ فسرون مثلهن قبو أكنا جنا غرين سلفا غري ور سلفا إلا ليعبدون جتشو كنا إلا ليوحدون نها توكو سنيف مليج وان فسريف معنا نغرت ليعبدون جتشون كن توحيدا عبادان توحيد نكيس سنجر عبادان شركين اتمكمي كالريان اتمكمي كان سمعان اتمكمي نرقهين نارقين اتمكمت نمرهن كيبلمتو عبادان نمره كيبلمتو تمي عبادة خلصة كل تأجرت شركين كمنه تأكا أجرت ربين بربادو تي أكا رسول ربي صلى الله عليه وسلم نو إبسانتي نمني ربين جبري ربين تكوشومسي كرا توحيدا إرتي جراتي إرتي ديمي إرتي دوئي إرتي كافموتو عبادة جرم ملي عبادان شركين اتمكمتا عبادة جرمتين كيبلمتو ربي ور عبادة نساني راكيبلمتو ربي نوها تاسسو إخلاص ربنا وكنه. وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.